المشاهدين أهلا بكم. بنكمل في رسائل البنا أو رسائل التكفير. هو بيقول تحت عنوان لسه في رسالة المؤتمر الخامس، لأن الرسائل دي مهمة فمن قدر الإمكان نحاول نركز عليها. تحت عنوان الإخوان المسلمون والخلافة. بيقول حسن البنا: ولعل من تمام هذا البحث أن أعرض لموقف الإخوان المسلمين من الخلافة وما يتصل بها، وبيان ذلك أن الإخوان يعتقدون أن الخلافة رمز الوحدة الإسلامية ومظهر الارتباط بين الأمم الإسلام، وأنها شعيرة إسلامية يجب على المسلمين التفكير في أمرها والاهتمام بشأنها، والخليفة مناط كثير من الأحكام في دين الله، ولهذا قدم الصحابة رضوان الله عليهم النظر في شأنها على النظر في تجهيز النبي ودفنه، حتى فرغوا من تلك المهمة واطمأنوا إلى إنجازها. والأحاديث التي وردت في وجوب نصب الإمام وبيان أحكام الإمامة وتفصيل ما يتعلق بها لا تدع مجالا للشك في أن من واجب المسلمين أن يهتموا بالتفكير في أمر خلافتهم منذ حورت عن مناهجها ثم ألغيت بتاتا إلى الآن. ثم يلي ذلك تكوين عصبة الأمم الإسلامية، حتى إذا أتم ذلك للمسلمين نتج عنه الاجتماع على الإمام حاططها بين قوسين الذي هو بقى واسطة العقد ومجتمع الشمل ومهوى الأفئدة وظل الله في الأرض. ظل الله في الأرض. طبعا أنا يعني في كلام بقوله لازم أكرره، لأن أفكار لازم ترسخ في الأذهان. زي ما قلت زمان كان في تمدد جغرافي مع التمدد الديني، يعني الدين خرج من الجزيرة العربية المدينة وبعدين قريش وبعد كده القبائل العربية، وبدأ يتمدد جغرافيا ودينيا. راح بقى لبلاد الفرس وبلاد الروم في الشمال، وبعد كده راح لمصر غربا وتمدد في افريقيا، وهكذا. تمدد جغرافي معاه تمدد ديني. ربما في الاول اللي بينتموا للدين اقليه، وبعد كده بيزيدوا لغايه ما بيبقوا اكثريه. يعني مصر مثلا لما دخلوها كانت مسيحيه، في غالبها الاعم كانت مسيحيه، وحتى لو في كنيستين، في الكنيسه بتاعت روما حاجه والكنيسه بتاعت اسكندريه حاجه، بس كان في مسيحيه متجذره. دخل الاسلام امن شويه ناس، وبعد كده بيزيدوا لغايه ما دلوقتي المسلمين اكثريه، وكذلك دول افريقيا، وبعد كده راحوا الاندلس وهكذا. دلوقتي المسلمين اتضربوا في الخلاط. مفيش حته في العالم ما فيهاش مسلمين. حتى المثل الشعبي اللي كان بيتقال زمان فقد مصداقيته، اللي هو بيأذن في مالطا، على اساس ان مالطا دي ما كانش فيها جامع اصلا، وكان عدد المسلمين اللي فيها مش عارف عدد بالالاف كده، مش عارف 20,000 ولا 30,000. القذافي بنى لهم مسجد في مالطا. فكلمه بيأذن في مالطا دي على اساس ان مفيش اذان في مالطا او مفيش مسلمين في مالطا، لا مالطا بقى فيها دلوقتي. جزر القمر مفيش حته في العالم، الامريكتين فيها، امريكا الجنوبيه، الهند، الصين، اليابان، كله. الاتحاد السوفيتي طبعا مليان، ودول الاسلاميه تحت. المسلمين اتضربوا في الخلاط، واي محاوله عمل وطن ديني خطر جدا على الدين نفسه قبل اي شيء. ليه؟ لان هم اقليه. يعني اذا كانوا هم اكثريه في دول المؤتمر الاسلامي، اذا كانوا 56 دوله او غيره، وبعضهم حتى النسب 50% و51%، ناهيك ان في شيعة وسنه وحاجات زي كده، بس انا قصدي نفترض مجازا ان بقيه الدول ال 203 دوله اقليه. فانت هتظلم الاقليات دي لو بتعمل وطن ديني، دوله دينيه. يعني على سبيل المثال ايران لما عملت دوله دينيه، اصبح كل الشيعة في كل حته متهمين، انتوا ولا كل دوله ايران ولا كل الدوله الوطنيه بتاعتكم، وبقدر الامكان بيحاولوا يثبتوا ولائهم للدوله الوطنيه. لما حصل انفصال باكستان عن الهند، بقى في مشكله بتمثل المسلمين، وشوف الافلام السينمائيه اللي اتعملت بتمثل هذه العلاقه الحرجه، لان طبعا كان في حرب ممتده بين باكستان والهند، ودول عملوا نووي ودول عملوا نووي. جت باكستان بعد كده انفصل منها بنجلاديش، ودوله الهند اكثر تقدما، اللي هي عملت بقدر الامكان وحدت ما بين الطوائف الدينيه، او بقدر الامكان. طبعا في مشاكل وبرضه في ارهاب وحاجات زي كده، وما زال كثير من المسلمين بالذات اللي على الحدود الباكستانيه مشوك في ولائهم. والسينما الهنديه حاولت تعالج الكلام ده. ازاي ان شاروخان في احد خسر الماتش في الهوكي بتاعتهم دي، او احد الالعاب الرياضيه اللي هي الشهيره عندهم يعني او الشعبيه، فاتهموه انه خسر القاصد قصاد باكستان، ان هو خيانه وحاجات زي كده. يعني الى هذه الدرجه بقى فيك شبهه ان هو ولاء الباكستان، لان حصل انفصال، وانفصال ديني على اساس ديني، ان احنا بقى مسلمين وانتم بتضطهدونا، فاحنا هنعمل دوله لوحدنا. طبعا كده بنجلاديش انفصلت. طب بقى الدول اللي فيها اقليات مسلمه كل ده هيبقى مهدد، رغم ان هو على فكره اليابان وهي بتعرض صفحتها السياحيه بتعرض المساجد اللي فيها. سيبكم موضوع الايغور ومشاكل الايغور، واذا كان حركه انفصاليه او غيره، او حتى في اضطهاد ايا كان،
انما مش اضطهاد للمسلمين بشكل عام. بكين فيها مساجد وغيرها من المحافظات والولايات الصينيه فيها مساجد، بس دي عشان الحدود وفي شبهات انفصاليه ففي مشاكل معاهم. مش من يعني اي اضطهاد، بس بشكل او باخر هي الموضوع مش ديني. ففكره بقى الكلام عن الخلافه وعصبه الامم والكلام ده يضيع الدين. مش الامريكتين عدد كبير، مش كبير فيها المسلمين، 10,000 ولا 10 مليون مثلا او حاجه، ولكن متمتعين بكل حقوقهم. وكثير يعني اصدقائنا اللي في امريكا يقول لك الكنيسه تتباع لان ملهاش زباين، المسلمين على طول راحوا شايلين عاملينها مسجد، نوع من انواع الانتصار للدين وحاجات زي كده. فحتى المسلمين في امريكا بيتمتعوا بدرجه من درجات الحريه رغم الارهاب اللي بيحصل. بس طب غالبا معظم الرؤساء يحاولوا يقولوا ان هذا ارهاب متطرفين اسلاميين ما يسيبوش للاسلام، ما عدا بقى ترامب اللي هو عنصري ويميني اللي طلع وصم الارهاب الاسلام نفسه بالارهاب. انما بقيه الرؤساء اوباما وغيره كانوا وماكرون وغيره بيحافظوا ان هو يقول لك ان في متطرفين اسلاميين عشان يحافظوا على العلمانيه اللي في هذه الدول. ومش عايز نقول كثير من اللي هم الشيوخ او زعماء التطرف والارهاب او حتى الزعماء الدينيين ايا كان بقى وضعهم كانوا مضطهدين في دولهم في الشرق وراحوا عاشوا حريه في دول الغرب وخدوا لجوء سياسي وبيخطبوا في المساجد بكل حريه، ما عدا عمر عبد الرحمن اللي تورط في تحرير مباشر. يعني هو كان الاول عايش عادي بحريه، كان بيتسجن في مصر وكان مطارد في مصر، عاش بحريه في امريكا لغايه ما تورط في تحريض على تفجير مركز التجاره الدولي حاجه زي كده، فاصبح خلاص متورط في الارهاب، فلازم في هذه الحاله ان هو يحاكم. فهذا الكلام. وطبعا بقى الكلام عن الامام انه واسطه العقد ومجتمع الشمل ومحور الافئده وظل الله في الارض، والله الكلام ده لم يوصل به النبوه. يعني النبوه باعتراف كل الناس كل علماء الدين ان هو كان في حياته في شق نبوي وفي شق دنيوي، وكان دايما لما يلتبس على الصحابه حاجه يقولوا ده دين ولا دنيا، يعني الراي ولا الوحي، فيقولوا لهم لا ده الراي، فيقولوا هذا بالراي. لا حصل الحباب بن المنذر في بدر، او يقول لهم قبروا النخل فيخسروا فيقولوا خسرنا يا رسول الله، فيقولوا انتم اعلم بشؤون دنياكم. وكثير من امور السياسه اللي مارسها الرسول كسياسه في بدر قعد يشاورهم نحارب ولا ما نحاربش، ده انتوا ليكم الامر وليكم الراي. في احد نفس الكلام، ما دام بيشاور خلاص الموضوع مش وحي، كل ده كان سياسه وكان دنيا. يعني كان الرسول بيتصرف كبشر بشقه البشري مش شقه النبوي، ده حياه النبوه نفسها. فبالك بقى حسن البنا يقول لك واسطه العقد ومجتمع الشمل وما هو الافئده وظل الله في الارض. واحد زي سعد بن عباده لما بيتكلم عن لما واحد شاف مراته بتزني هلال بن اميه على ما اعتقد، فنزلت ايات الزنا واللي هو يجيب 4 شهود، فسعد بن عباده قال له احن هذا، ده راجل بيحب مراته 4 شهود اللي هيجيبهم ويورديهم البيت وحاجات زي كده. فراحت نزل بعد كده ايه الملعنه. بس كان قصدي وصلت فكره الجرأه ان هو يتهم الوحي انه مش مقتنع، وينزل القران بعد كده يأيده او يجيب ايه الملعنه. فانا قصدي مجتمع الشمل وهو ده، وايه عصبه الامم وايه الخلافه في دول تجذرت فيها الوطنيه. نيجي نشوف بقى حتى يعني هنشوف بعض الخلفاء كانوا بيخطبوا ازاي، اللي هو ما هو الافئده ومجتمع الشمل واللي بيقولوا على الامام حسن البنا. ابو بكر لما تولى الخلافه قال في بعد بيعه سقيفه بني ساعده: حمد الله واثنى عليه ثم قال: اما بعد ايها الناس فاني قد وليت عليكم ولست بخيركم، انا مش افضل واحد فيكم، فان احسنت فاعينوني وان اسات فقوموني، الصدق امانه والكذب خيانه والضعيف فيكم قوي عندي حتى اخذ الحق لها، والقوي فيكم ضعيف حتى اخذ الحق منه. وقال: يدع قوم الجهاد في سبيل الله الا ضربهم الله بالذل. عمر قال في الخلافه: اللهم إني شديد فليني، وإني ضعيف فقوني، وإني بخيل فسخني، وفإن الله ابتلاكم بي وابتلاني بكم بعد صاحبي. أنا جاي بعد أبو بكر اللين وأنا راجل شديد، فوالله لا يحضرني شيء من أمركم فيليه أحد دوني ولا يتغايب عني فآلوا فيه عن أهل الكفاية والأمانة، والله لئن أحسنوا لأحسنن إليهم ولئن أساءوا لأنكلن بهم. وقال: اقرأوا القرآن تعرفوا به واعملوا به تكونوا من أهله وزنوا أنفسكم. وفي رواية أخرى أن عمر قال: بلغني أن الناس قد خافوا شدتي وهابوا غلظتي وقالوا لقد اشتد عمر ورسول الله بين أظهرنا. ده كان شديد والرسول موجود بيننا، واشتد علينا وأبو بكر والينا، وكان شديد علينا برضه وأبو بكر موجود، فكيف وقد صارت الأمور إليه؟ ألا فاعلموا أيها الناس أن هذه الشدة قد تضاعفت، ولكنها إنما تكون على أهل الظلم والتعدي على المسلمين. أما أهل السلامة والدين والقصد فأنا ألين إليهم من بعضهم، ولست أدع أحدا يظلم أحدا أو يعتدي عليه حتى أضع خده على الأرض وأضع قدمي على خده الآخر حتى يذعن الحق
وإني بعد شدتي تلك لأضع خدي أنا على الأرض لأهل الكفاف وأهل العفاف أيها الناس، ولكم علي أن أزيد عطاياكم وأرزاقكم إن شاء الله تعالى، ولكم علي ألا ألقيكم في التهلكة، ولكم علي أن أسد ثغوركم إن شاء الله تعالى، ولكم علي إن غبتم في البعوث أي المعارك فأنا أبو العيال حتى ترجعوا إليهم، فاتقوا الله وأعينوني على أنفسكم بكفها عني، وأعينوني على نفسي بالأمر بالمعروف والنهي عن المنكر وإحضار النصيحة. وطبعا الكلام بقى اللي اتقال إن هو كان على المنبر وقال إيه لو يعني إن أخطأت فقوموني، فقالوا هنقومك بسيوفنا، فقال الحمد لله اللي جعل في أمة عمر من يقوم بسيفه. طبعا بقى معاوية قال إيه بقى؟ أثنى على ذكر الله وأثنى عليه، والله ما وليتها بمحبة علمتها منكم، مش من حب ليكم يعني منكم يعني، ولا مسرة بولايتي، ولكن جادلتكم عليها بسيفي، هذا مجالدة، ولقد رضيت لكم نفسي على عمل ابن أبي قحافة وأردتها على عمل عمر فنفرت، وأردتها مثل ثنيات عثمان فأبت علي، فسلكت بها طريقا لي ولكم فيه منفعة. يعترف معاويه انه اخذها عنوه ومش هيمشي زي عمر وابو بكر، ينسوا بقى كلام عمر وابو بكر وينسوا كلام عثمان، هي كده يعني. المهم طبعا كان حاجه ثانيه خالص غير الخلفاء الراشدين. نشوف بقى حسن البنا بيقول تحت عنوان الاخوان المسلمون والاحزاب. يعتقد الاخوان المسلمون ان هذه الاحزاب لم تحدد برامجها ومناهجها الى الان، فكل من منها سيدعي انه يعمل لمصلحه الامه في كل نواحي الاصلاح، كما اتفقوا في امر اخر هو التهالك على الحكم وتسخير كل داعية حزبية وكل وسيلة شريفة وغير شريفة في سبيل الوصول إليه، وتجريح كل من يحول من الخصوم الحزبيين دون الحصول عليه. وكثير من البلاد الدستورية البرلمانية تسير على نظام الحزب الواحد، وذلك في الإمكان، وهو ما تستلزمه الحزبية ويأباه الإسلام ويحرمه أشد التحريم، والإسلام في كل تشريعاته إنما يدعو إلى الوحدة والتعاون، كما طلبوا من جلالة الملك حل هذه الأحزاب القائمة حتى تندمج جميعا في هيئة شعبية واحدة تعمل لصالح الأمة على قواعد الإسلام. وراح قايل الآية القرآنية فأما الزبد فيذهب جفاء وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض. طبعا الأحزاب يعني إحنا متفقين إن الأمم بتجتهد، وما وصلناش حتى للصورة المثالية القصوى للحكم الرشيد. وحتى الديمقراطيه لها انواع، الديمقراطيه بتاعت امريكا بتاعت المجمعات الانتخابيه او بتاعت الاردن غير بتاعت الدول الملكيه الدستوريه غير الدول الجمهوريه، والدنيا بتختلف. وحتى نظام الانتخابات كل مره يدرسوه ويغيروا فيه، طب قوائم طب فردي طب ننزل ما بين الاثنين زي ما بيحصل في مصر. فاحنا ما وصلناش لحل القصوى، بس هو افضل حاجه قدامنا دلوقتي الديمقراطيه، ولكن ممكن نحاول نحسن شروطها ونحسن طرقها ونتناقش فيها، وده انا طرحته في حلقه قبل كده. بس خلي بالكوا ده كله بشري. حد بقى يدعي او حتى حد يعني مصر عملت الحزب الواحد اللي هو كان التنظيم الاشتراكي او اتحاد اشتراكي او يعني والحزب الوطني بعد كده كحزب شمولي، مفيش حاجه نقدر نقول انها دينيه. احنا بنتناقش كبشر ونشوف دي سلبياتها ايه ودي ايجابياتها ايه، ولسه ما وصلناش للصوره المثلى. اخطر حاجه انك انت تتكلم باسم الدين، ان الدين بيرسم صوره وحيده للطريق الصح. وبعدين الاحزاب اللي هو قال انها ضد الدين وانها ضد الوحده وان اعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا وانها ضد الدين، طب ما دخلوا احزاب وعملوا حزب الحريه والعداله وحزب كذا وحزب كذا وحزب كذا. ماشي، هل هم حد فيهم قدر يقول ان حسن البنا كان غلط؟ اللي هو اتكلم باسم الدين وحرم الحزبيه بحزب الدين؟ ابدا. عندهم قداسه حسن البنا مهوله جدا، وما يقدروش يقولوا ان حسن البنا اخطا وقال ان موضوع الاحزاب، وخلي بالكوا ده رفضها بشكل ديني، رفض الاحزاب بشكل ايه؟ ديني. بعد كده وافقوا عليها وقال لك الديمقراطيه والدين زي الفل وكلام من ده. فما فيش نظام سياسي نقدر نقول ان هو ديني، وحتى الان ما فيش نظام هو الامثل. ما زال تجارب البشر بتتحرك للامام وتتقدم وبتتعثر وبتقوم وهكذا، وكله اجتهادات بشر، ونجعل الموضوع في ظل اجتهادات البشر نجتهد لنصل الى الطريق الافضل. انما الاسلام لم يضع نظاما للحكم، لم يضع تفاصيل الحكم، واللي حصل بعد الرسول ده كله بشري. ابو بكر بقى موضوع السقيفه، طب هو يعين عمر، طب عمر يختار 6، طب عثمان يقتل فالناس تبايع علي، كل ده محدش يقدر انه هو ديني، هو اجتهادات بشريه وليست دينيه في شيء. ففكره بقى انه يقول ان في نظام سياسي هو الدين وهو الحق وهو اللي جاي من عند ربنا وهو لا، مفيش كلام من ده، كلها اجتهادات بشر. وما زي ما دام احنا بنتكلم في البشر يبقى مفيش مشكله انه بشري نغيره. انما انت بتحط لي مطلق وان الدين له راي احادي، هنغيره ازاي؟ وهو يغيره ازاي؟ ولما الاخوان قابلوا بالاحزاب ما قالوش ليه حسن البنا غلط؟ ان هو يعني
قال الاحزاب دي غلط باسم الدين. تحت عنوان خاتمه بيقول ان الزمان سيتمخض عن كثير من الحوادث الجسام، وان الفرص ستسنح للاعمال العظيمه، وان العالم ينظر دعوتكم دعوه الهدايه والفوز والسلام لتخلصه مما هو فيه من الام، وان الدور عليكم في قياده الامم وسياده الشعوب، وتلك الايام نداولها بين الناس، وترجون من الله ما لا يرجون، فاستعدوا واعملوا اليوم فقد تعجزون عن العمل غدا. مخدرات يعني. مؤتمر خامس بقى بيكلمهم انكم هتسودوا الشعوب وتقودوا الامم. وكل واحد بقى من القريبين من بالنا بقى من المقربين، ده من المهاجرين والانصار، اللي عايز بقى يمسك ولايه المانيا، واللي عايز يمسك ولايه السويد، واللي عايز يمسك ولايه امريكا عشان يضرب فيهم بالسيف وياخد منهم الجزيه. الاوهام بقى. ما هو بيوعدهم في المؤتمر الخامس سنه 38 من القرن الماضي، بيوعدهم انهم هيسودوا الشعوب والامم. الاخوان المسلمين، هذا التنظيم سيسود الشعوب والامم. اهو عدى قرن من الزمان. الاخوان يطلعوا من السجن يخشوا في سجن، يطلعوا من السجن يخشوا في سجن. ما هو قال لهم كده كل الحكومات هتعاديكم ليه؟ لان انتوا عايزين الحكم وعايزين تحكموا باسم الدين، وعايزين تغيروا ثقافه الامم وثقافه الشعوب. والشعوب متنوعه وطبيعه الناس التنوع. فكره الاحاديه وان تنظيم يحكم دوله ده شيء مستحيل. انما الناس تتداول الحكم وتتناقش، وربما يجي حكم كده وحكم صعب شويه، حكم سهل شويه، بس في النهايه هو بشري. ما حدش بيستعد. اسوأ حاجه ان حد يستبد باسم الدين. انه يستبد باسم الدين هيروح مزندقك ومكفرك وقتلك. هيقتل المعارضين السياسيين باسم الدين. ده اللي عملته الدوله الامويه واللي عملته الدوله العباسيه. قتل المعارضين السياسيين باسم الدين. ان ربما في انظمه اخرى مستبده هيقتل بس مش حدش بيقتل باسم الدين. فبشكل او باخر احنا بنناقش كلام الإمام البنا، وده نهايه المؤتمر الخامس، وهننتقل لرساله اخرى في الحلقات اللاحقه. ما تنساش تشترك في القناه وتشوف الحلقات السابقه. شكرا جزيلا.